صار الله يخلص النهار هذا متعب، بعد لنا زبون نروح نحط التاكسي بنمد اجرينا. يا مساء. ام كلثوم انت بتعرفي انا بعزك، انت على عيني وراسي، حفلاتك احلى حفلات، اصلا الجمهور جاي عشانك. وين امشي اخوي، لوين؟ استنى شوي، عبد الوهاب حكينا معه، بس عرف انه عبد الحليم حافظ جاي رفع سعره. مشاهير المشاهير بتعرفي كيف. عبد الحليم حافظ حكيت معه، رحب بالفكرة، جاي. اسمعيني، انا حسب رايي اذا بدك تساليني انا بحبك انت والقصبجي والشباب بتكفوا. خيا وين امشي؟ انا بدي اروح. خيا المشاهير، المشاهير وجع راس يا زلمة، وجع راس، خلينا نحل المشكلة. اسمعي، فوتي تحممي ام كلثوم، تحممي، ضبطي امورك، ابعثي لي على الواتساب وبنكمل حكي. انا بحكي مع حبيبي، يلا بدي امشي. يلا بنحكي بنحكي، بدي امشي انا. المشاهير المشاهير وجع راس يا زلمة، وجع راس. بسيطة بسيطة. انا وين شايفك خيا؟ انا؟ انت مش عارفني؟ مين انت؟ وديع الصافي حبيبي. وديع الصافي بقول لي، ولك وديع الصافي زمان مات، زمان وما كانش يسوق تاكسي، قال وديع الصافي يعني. هلا ما هي ام كلثوم بعد عايشه وعندها واتساب، وعندها واتساب.